نێوان هەردوو هەڵبژاردەی عێراق و یەمەن لە جامی کەنداوی 25 ئەنجام بدرێت. ئێمە لە نێو یاریگای جزع نەخلەین، هاندەرێکی زۆر لە نێو یاریگاکە ئامادەن، ئەوان بە جۆش و خرۆشەوە هاتوون بۆ هاندانی هەڵبژاردەی عێراق بەرامبەر بە یەمەن. لێرە هاندەرێکی زۆر ئامادەیە و بە لێشاو هاندەران دێنە نێو یاریگاوە و هاندەران لە تەواوی شارەکانی عێراق و کوردستانەوە ئامادە بوون و بەشێکی زۆر لە هاندەران لە شاری کەرکووکی خۆشەویستەوە ئێستا لە نێو یاریگای بەسڕەی نێودەوڵەتین بۆ ئەوەی بینەری یاری نێوان هەردوو هەڵبژاردەی عێراق و یەمەن بن. گەنجاین. والله من كركوك، من كركوك للبصرة. شلون اجواء والله المباراة واجواء كاس صراحة الخليج؟ يعني يعجز الوصف عنها. اي نعم، احنا ما كنا نتوقع هيك، يعني نشوف على التلفاز كذا بس ما كنا متوقعين، لان هذه اول مباراة نجي للبصرة. فعلا تنظيم، فعلا ان شاء الله يصير عرس كروي ناجح ان شاء الله. شو تقولون على اهل البصرة على مود؟ والله اهل البصرة هم اهلنا طبعا، هاي وحده، اثنين معروفين بكرمهم، معروفين بكرمهم، يعني ما نلحقهم، والله هم ما نلحقهم الصراحة، غير ما نلحقهم، هم اهلها. اي نعم. شنو احساسك اليوم؟ احساسك اليوم شلون؟ اليوم full full ان شاء الله، والفوز ان شاء الله 3-0 ان شاء الله، 3 للشعب العراقي ان شاء الله، والنصر لنا ان شاء الله. ئێستا دەبینم دوو هاوڵاتی هاونیشتیمانی کورد لێرە ئامادەن کە لە کەرکووکەوە هاتوون. سڵاوتان لێبێ. سڵاو براگەم، چۆنی؟ باشی؟ باشی، بەخۆ برای گەورەی، بەخێر بێت. پێشوازیکردنی خەڵکی بەسڕا بۆ ئێوە چۆن؟ وەڵڵاهی زۆر باشە، پیاوی چاکن بەسرا، نەخوا بە زیاد بێ. بەسڕەوە بەناوبانگە کە خەڵکێکی میهرەبان و میوان دۆستن. وەڵڵاهی میوان دۆستن. وەڵڵاهی زۆر باشە، دەستیان خۆش بێ، لەگەڵ خەڵکا زۆر باشە. چی تێ بۆ خەڵکی بەسڕا؟ والله زۆر بەڕێزن، لە دنیاوە لێرەینا مەطعام، تاکسی، هەموو شوێنە بچوینە پاریان نەبردووە. زۆر بەڕێزن و ڕێزیان لە کورد دەگرن، لە خەڵکەکە هەموو دەگرن. پاش کەمێکی دیکە یاری عێراق و یەمەنە، پێشبینی تۆ بۆ یاریە؟ 2-0 لە بۆ عێراق. تۆ پێشبینی چیە؟ ئینشاءڵڵا ئەویش 2-0 بۆ عێراق ئینشاءڵڵا. شنو اجواء، يعني شلون اجواء الملعب؟ اجواء خليجية كلش حلوة، وان شاء الله 3-0 فايزين ان شاء الله، اليوم متاهلين ان شاء الله. شلون اجواء كاس الخليج؟ حلوة ما شاء الله، امن وامان، الحمد لله والشكر. بطوله ناجحة ونتمنى التوفيق للعراق والبصرة ان شاء الله، والقادم افضل يا رب. توقعاتك مباراة العراق ويمن؟ ان شاء الله 3-0 للعراق. كلش حلوة الاجواء، ما توقعنا هيك طبعا، رغم الطريق كان بعيد يعني من زيادة جايين، بس كلش حلوة. شنو توقعاتك اليوم مباراة عراق ويمن؟ 3-0، 3-0، بس شرط هسه رستم ينزل اساسي. اجواء كاس الخليج شلون؟ اجواء خرافية واجواء حلوة، ونتمنى للشعب العراقي دائما هاي الفرحة الابدية، يا رب تفرج علينا وتنفتح الحظر على الملاعب العراقية، مو بس بالبصرة، بغداد وكربلاء والنجف، وان شاء الله تديم الفرحة علينا يا رب العالمين. توقعاتك مباراة عراق ويمن؟ ان شاء الله، ان شاء الله 3-0 ان شاء الله، وهم اخواتنا اليمن وهاي، بس ان شاء الله احنا فايزين بحال الله ان شاء الله. اجواء البصرة شلونها وكاس الخليج؟ والله اجواء تخبل وبديعه، وانصح الكل تجي.